السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من سلسلة تعلم App Inventor. كنتمنى تكونوا تبعتوا الحلقات اللي فاتوا وقدرتوا انكم تكونفيغوريو ال lancement ال projet ديالكم في اي طريقه، يعني بثلاث الطرق اللي شفنا. اليوم غادي نكتشفوا يعني le système ديال les blocs باش كيخدم App Inventor. Donc بلا ما نطول عليكم، كنا شفنا في الاول في la découverte ديال l'environnement، شفنا بان كاين une vue ديال ال design و une vue ديال bloc. Donc هاد les blocs c'est un système ديال les puzzles. كاين بزاف د الانواع ديال les blocs. كاين des blocs de contrôle بحال le conditionnement، يعني si une condition مثلا صحيحه alors غنديرو شي حاجه. كاين مثلا une boucle pour chaque nombre، يعني من 1 حتى ل5 par exemple، ونقزو بواحد نديرو مثلا شي حاجه. وهاد les blocs هادو يعني كنحطوهم وكنلصقو شي مع شي باش تكون عندنا واحد la logique de traitement باش نوصلوا لواحد donc الا بغيتو تكتشفوا يعني les blocs كاملين، يعني ما عليكم الا دوزو la souris على le bloc اللي بغيتو وغادي يعطيكم une explication ديال. Donc كاين des كيما قلنا des blocs de contrôle، ها هما هادو ديال les conditionnements si sinon et cetera. كاين هنايا باش نحلو مثلا un nouvel écran، يعني عندنا كنا شفنا بان نقدروا نديرو screen الاول screen الثاني et cetera. Donc هنايا الا بغينا نحلو واحد l'écran كندوزو le nom ديالو، بغينا نسدو l'écran، بغينا carrément نسدو l'application. Bref غادي نشوفو هادشي au fur et à mesure ديال هاد السلسله. كاين un bloc ديال la logique كيتسمى، هي باش كنتيستيو مثلا واش واحد la condition elle est vraie ou faux، ولا باش نتيستيو مثلا deux valeurs واش elles sont égales ولا لا. كاين des blocs de maths باش نديرو l'addition، la soustraction، la multiplication، باش ناخدو مثلا un nombre aléatoire ما بين واحد جوج الارقام، ال minimum ديال واحد deux valeurs، la racine carrée et cetera، sinus، cosinus، tangente. Donc كاين bloc ديال اللي كي réagir على le texte، يعني باش نكومباري مثلا des textes، باش نقطع le texte، باش نديرو majuscule. Bref هادشي يعني تقدروا تكتشفوه راسكم ب les tests، يعني ما كاين ما احسن من الواحد يتعلم راسو il découvre، ما كاين ما احسن يكون واحد autonome. كاين les blocs de liste، هذه حتى هي غادي نشوفوها au fur et à mesure. كاين un bloc de les couleurs، هذا غنخدمو به في هذه الحلقه هذه. كاين l'utilisation ديال les variables، يعني نكريو واحد ال variable ونحطو فيها واحد la valeur ومن بعد نستعملوها. وكاين كاع تقدر تكري une procédure. المهم الحلقه اليوم غنديرو un exemple simple، غنشوفو بعدا غنستعملو واحد les composants graphiques. ناخدو مثلا واحد la zone de texte، donc هنا نسميوها zone texte par exemple، ونديرو par exemple نشوف واحد ال composant ديال disposition، يعني هادي ديال l'arrangement، نحطو مثلا une vue حدا une vue في la même ligne، يعني horizontalement، ونقدروا نستعملو verticalement. Donc حنا نحطو par exemple horizontal، donc هانتا كنشد كنجليسي، donc سهله. ومن بعد وسط من هاد l'horizontal غادي نحط مثلا جوج ديال les boutons، ال bouton الاول وال bouton الثاني. Donc ال bouton الاول غنسميه مثلا valider، ال bouton الثاني غنسميه مثلا reset باش نخويو مثلا، ولا ال texte اللي مكتوب هنا غنمشيو نقدروا نبدلوه هنايا لتحت. Donc هنا نديرو valider، voilà كما كتشوفوا، وهنا نديرو reset ou bien نديرو vider. Donc نقدروا نبدلو مثلا ال couleur de fond، يعني باش نحيدو داك. Alors هنا عندي une couleur quelque part, alors ça c'est le background. Donc هاد الاطار كحل ما عرفتش علاش كيبان هنايا. Bref، ما يهمناش ال design دابايا. Alors غادي نزيدو مثلا واحد le label، مثلا هنا نسميوه مثلا résultat، نتوما سميو كيما بغيتو. Donc هذا c'est juste pour tester le système ديال les blocs. Donc غادي نقول غنجي منين نكتب un texte هنا وندير valider، يحطوا لي هنايا في هاد le label هذا، ومنين ندير vider يعاود يخويهم بجوج. Donc هنا غنهضروا على la gestion ديال les clics ونهضروا على la gestion ديال le texte و voilà، donc c'est tout. Donc غنمشيو نباسكيلو le mode bloc. Donc ها هما كتشوفوا داكشي اللي عندي في l'écran الاول هو هذا، d'accord. Donc ملي غنكليكي مثلا على valider، غيعطيني شنو هما les fonctions اللي غنقدر نستعملهم، les blocs اللي غنقدر نستعملهم. كيجيو من دوك les blocs de contrôle، ها هما ب la couleur plus ou moins orange marron اللي هما هادو، و vert اللي هما de logique. Donc quand valider clic، donc نشد نكليسي هنا. Donc منين نكليكي على valider شنو غادي ندير؟ Donc منين كليكي على valider غناخد هاد le label هذا، donc نكليكي عليه. Donc عندنا ما نبدلوش، ماشي نبدلو la couleur de fond، خصنا نمشيو نقلبو على le texte. Donc mettre résultat texte à، donc غنجي ونجليسيها هنايا. Donc هاد la valeur ديال le texte منين غنجيبها؟ غنجيبها من la zone de texte اللي on a saisie. Donc باش نريكوبيري la zone de texte، ها هي، donc zone texte point texte، غنشدها ونحطها هنايا، d'accord. وبغينا منين نديرو ال clic على ال reset، غنشدو هذا غندوبليكيوه نحطو هنا، هذا نحيدوه. Donc droite souris، supprimer un bloc. Donc هنا غادي نجيو نديرو ناخدو ال texte ونحطو ونخليوها خاويه. Donc بحال قلنا منين نديرو ال reset، هذاك le label هنا اللي لتحت اللي سميتو résultat، le texte ديالو غنحط فيه vide خاوي. وحاجه اخرى غنشد هاد zone texte هادي ونحط فيها le texte، voilà. Donc غنشد نجلس هنا وهذا شدو، pardon، voilà. Donc منين كليك على valider، داكشي اللي في la zone texte غنحطو في ال résultat في التحت في ال label، ومنين ندير على ال reset غنخويهم بجوج، et voilà. Donc غادي نلونسي l'émulateur ديالي ونجرب نشوف هادشي واش خدم ولا لا. كما كتلاحظوا معايا c'est facile de déposer les blocs، خص غير تخدم شويه la logique شنو غادي نلصق مع شنو باش نوصل le résultat اللي بغيت. Voilà، donc le système راه ساهل. Donc ها هو l'émulateur démarra، donc ها هو غيلونسي le projet ديالي. Donc ها la zone de texte هنا مثلا غنكتب مثلا السميه ديالي par exemple نبيل. Donc ملي غندير valider، donc هانتوما شفتو ال label تكتبات فيه داكشي اللي كاين هنا. ملي غندير vider هاهما خوا هذا وخوا هذا. Donc نديرو test اخر، donc نديرو valider، donc ها هي ال test ونديرو vider، donc ها هو خوا. Donc supposons دابا بغينا ناجوتيو مثلا une couleur، يعني فعود منين نديرو valider، يعني هاد mettre هاد le texte هذا ونبدلو ليه en même temps la couleur ديالو. Donc غنشدو هاد la résultat هذا، donc غنديرو Couleur, mettre résultat couleur texte هنايا، وهنا نمشيو مثلا les couleurs ونجي نقول ليه ديرو بالاحمر. Donc normalement غير كنبدل ديك الساعة كيصيفط les modifications l'émulateur ديالي، ما نحتاجش اني نعاود lancer من الاول. Donc ندير valider. Donc voilà، donc حط le texte اللي كاين هنا في ال label ولونو بالاحمر، وملي كندير vider كيخوي. Donc voilà، حلقة خفيفة دغيا. غنزيدو حلقات اخرين باش نكتشفوا les composants اخرين ونكتشفوا les blocs الاخرين. N'hésitez pas انكم découvrir راسكم، ولا كان شي سؤال حطوا لي في ال commentaire، وشكرا على المتابعة و à bientôt ان شاء الله.